نص الدنيا بيمشي هايك والنص التاني مش هايك، نص الدنيا بيمشي هايك والنص التاني مش هايك. فيها المهموم الزعلان وفيها الباشا وفيها البايك، فيها المهرم الزعلان وفيها الباشا وفيها البايك. نص الدنيا شوي جد والنص التاني مش هايك، نص الدنيا شوي جد والنص التاني مش هايك. كيفك؟ أهلا أهلا. الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. سلام أستاذ. كيف هيك صحتك؟ تمام إن شاء أستاذ، سامعك. تمام. الله يرضى عليك. حياك حبيبي الله قلبي. يا حياك الله. الله يكرمك. كيف صحتك؟ حبيبي بسألك كيفك أنت؟ تمام والله. الله يرضى عليك. الله يخليك. قول. احنا عشان متأخرين. على السريع. عندنا البرنامج هذا راح يبث في رمضان. ماشي؟ وحكيت لك أن الموضوع بسيط. عندك راح ترتب مع المخرج هسه يحكي لك كيف إنه الفواصل والكذا. بس أنت المطلوب منك ترحيب بالمشاهدين، تعريف بنفسك، حياتك الشخصية والأولاد، فاصل أعمالك الصوتية وأعمالك المرئية، ومواهبك غير النشيد، وكلمة تقدمها للمنشدين، كلمة تقدمها للجمهور، كلمة بتذكر فيها نفسك. ماشي، وكلمة نهائية. نعم. بس هذا هو الموضوع. Done. فرتب تفكيرك كذا، لما تكون جاهز اعملنا okay. جاهزين الشباب؟ جاهزين جاهزين يا أستاذ، أنا جاهز. يلا بسم الله. 5. هدوء شباب، هدوء. 5. شباب الطاولة هاي مش مريحة يا أستاذ، لو تشيلوها. تشيلها يا أستاذ كلها؟ كلها كلها. طيب زي ما بدك. وخذوه medium، بس medium. احنا أستاذ رح ناخذ بعد ما تشرب اليانسون بنبلش إن شاء الله. يلا okay. ربي يسلم ايديك ويبارك فيك ويخليك. سامحني يا ابو حميد. رب ينسون. شو كيف وضعك انت؟ وضعي زنون. 5 4 3 2 cue. بسم الله الرحمن الرحيم. خير ما أبدأ به كلامي. أهلا وسهلا بكم أعزائي المشاهدين، ولا أدري من يرحب بمن، أنا أرحب بكم أم أنتم ترحبون بي؟ إجمالا أتمنى أن أكون ضيفا خفيف الظل عليكم في هذه الليلة. فلت مش عارف إيش. حددش الليلة، ما تحدد الليلة. في هذا اللقاء وخلص. أيوة. نطلع. أيوة. ممتاز أستاذ، رائع. حبيبي. بدك تخلي اللي حكيته ولا أطلع من أول؟ لا، نعيد شوية. نعيد وتحكي فاصل عشان نطلع، تعمل لي اس بسيط نطلع عليه. طيب okay. حبيبي. هاي في داعي خلاص؟ يعني خليها بتضل تذكرني. فات الأكل؟ الأكل فات أبو عامر لسه؟ طيب. أقرب. بيتنسى على الناس كويسة. طيب يلا نبلش. Stand by, stand by شباب. حعيد من أول أنا أستاذ. يا حبيبي يلا. Okay. 5 4 3 2 cue. بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي المشاهدين، خير ما أبدأ به كلامي. في صوت، في صوت إيش؟ الشباب. في صوت إيش؟ في صوت إيش؟ في صوت. شباب هدوء استوديو. شباب في صوت. خلص راح الصوت. يلا 5 4. ثواني بس، لسه في صوت أكياس. ثواني. أكياس؟ أكياس شو؟ الشباب عم بوزعوا طعام. طعام؟ طعام. شباب استوديو. يا شباب. يلا جاهزين، جاهزين استاذ. يلا يا حبيبي، 5 4 3 2، بسم الله. والله الله يعطيكم العافيه، شكرا. هدوء يا شباب، مين بيحكي؟ 5 4 3 2، cue. بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي المشاهدين، خير ما أبدأ به كلامي. لا أدري من يرحب بمن، فأهلا وسهلا بكم. أنا أرحب بكم أم أنتم ترحبون بي؟ إجمالا أتمنى أن أكون ضيفا خفيف الظل عليكم في هذا اللقاء. أنا أخوكم أحمد الكردي، منشد في فرقة الروابي، ومهندس صوت وموزع في مؤسسة الصوت الجديد للإنتاج الفني. أتمنى أن أكون ضيفا خفيف الظل عليكم، فأهلا وسهلا بكم. استاذ، خذ سندويشه او شغله. حبيبي انا بديش اكل هلا، اذا باكل بجوز. لا، احنا عشان كليتنا هسه يعني صحة صحة. ناكل قاعدين يعني. صحة صحة. فشاركنا. صحة حبيب قلبي. شكرا. مش عارف. لما يخلص اللقاء رد علي. لا تاكل. رد علي. زي ما احنا قاعدين ناكل، والله عيب. لا. شو ابو حميد، شو مالك؟ اللي عليك عليك، شو بدك؟ هذه شقف؟ لا، كباب. بارد بصير. لا منيح. بارد. دائما نحكي له جيب لنا سخنة، جيب لي اياها باردة. لا بالعكس، مناح ولا لا؟ احمد كيف بردات ولا سخنة؟ مناح، بيجوا اسخن بس مناح. هاي. اسمع، بتقول هي الشباب فوق جايبين كنافه، بدي اطلع بس اجيب كنافه واجي، واحد ورا الثاني بيطلع. طيب يلا. المخرج وين راح؟ فوق. بس غريب. روح بجوز. لا لا، الشباب جايبين كنافه فوق، بدي اطلع كل شوي. لا لا، ايه حلو، سوقت كنافه يا زلمه. شو الدعوة؟ يا جماعة تعالوا، وين رحتوا؟ يا الله شو هالكنافه يا اخواننا؟ عم يشالوا المخرج بالشارع خليتوا؟ طب الضيف يا اخوان يا شباب. احمد روح جيب له ولا؟ لا لا، انا ما بدي. لا بدي. انا ما بدي، ما بدي. شو هالشارع يا زلمة؟ عيب عليهم. غزتنا يا ام الصبر، ضوي جناديلك، خلي البحر يهدر هدر هيلا يغني لك. غزتنا يا ام الصبر، ضوي جناديلك، خلي البحر يهدر هدر هيلا يغني لك. نطلع فاصل، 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 فاصل. احكي نطلع فاصل. okay okay. مش انا مشكلة، احكي مش مشكلة، انا مش احكي نطلع فاصل. مش مشكلة، خلاص. أنا مش اعرف المونتاج، اعرف رح اقطعها انا هاي. انا مش عشان اعرف المونتاج، ما في مشكلة. مش عم بقدم برنامج. طيب الان live. الاعمال المرئية، يلا 5 4 عشان تريحني في المونتاج، بس انت بدكش تريحني في المونتاج. طيب. 5 4 3 2 cue. هدوء استوديو. في يدي حرب بلالين. شباب، بلالين. شباب. شباب شو بصير قاعد؟ ولا ولا شيء. شباب. ايش بصير؟ ولا شيء، ولا شيء. ايش يا ابو عامر؟ بعرفك. يلا شباب stand by. خلص خلص يا شباب. شو هذا الصوت اللي طلع؟ ولا شيء، ولا شيء أستاذ. كشاف؟ لمبة. طيب نجيب كشاف؟ لا لا خلص. طيب يلا يلا يلا. اثر، شوف لي اثر على الاضاءة عندك على ال medium. لا لا استاذ، شوف شوف. طيب يلا 5 4 3 2 cue. استاذ احمد. نعم. انا بحسدك على هذا ال team صراحة. 5 4 3 2 cue. استاذ احمد كمان cue، بعينك الله. قول له ابو عامر cue، بقول لك زهق زهق. انا مش سامعك. انا بدي اعطيك ال cue. 5 4 3 cue. اعزائي المشاهدين وعلى الباقه المرئية. مين قال cue؟ 5 4 3 2 cue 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 cue. لا سامعه بس. احمد. طيب يلا معلش معلش. 5 4 3 2 cue. أعزائي المشاهدين أهلا ومرحبا بكم. وعلى صعيد الأعمال المرئية لقد قدمت كليب وأعتز بأنني كنت أحد أعضاء هذا الكليب. مين تحرك على الكرسي؟ مين تحرك على الكرسي؟ يا سعد بعد بدي اضل اعيد انا يعني بعدين يعني بعدين بدي اضل اعيد يعني. حني يا أطفالك ضميهم بشالك، حني يا أطفالك ما شاء الله ما شاء الله، ضميهم بشالك واعتزي برجالك رغم القصف والنار، واعتزي برجالك رغم القصف والنار. لا لا لا، انهيها صح. اجمالا لا انهيها صح. نار. استاذ انا اخبر منك في مجال الصوت وانا عارف اني نهيتها صح. شوف حبيبي احكي لك شغله، هسا انت ما بصير تحكي انك اخبر مني، لكن انت ما لا لا بتعرف، انا انا اخبر انت منك. ما بتعرفني. لا لا انا اخبر منك. ما بصير تحكي، ما بصير. لا لا معلش انا اخبر منك. منطقيا لما تعرفني تشوفني بالصوت تحكي لي. استاذ انا بشغلك بتدخلش، فبشغلي ما تتدخل. لا بدك تعيدها هاي وتظبطها صح زي ما عملتها بالكليب بالضبط. حبيبي زي ما عملتها بالكليب، انا شفتها بالكليب. استاذ احمد انا ما بعرفك مع احترامي الشديد لك، انت ما بتعرف قدي في الهندسة الصوتية، فانا بقول لك اني انا ما بعرف في الهندسة الصوتية، بس بعرف في الهندسة المعمارية وبعرف في الهندسة الالكترونية. ممتاز، يعني معرفتك على قدك في هذا الموضوع بالضبط. فانا اتمنى انك ما تتدخل فيه، فهمت علي؟ عشان هيك لازم تعمل اللي انا حكيت لك اياه، لانه هذا برنامجي في النهاية، انا مخرج ومنتج البرنامج. انت المخرج والمنتج؟ انا ما بدي اشارك في هذا البرنامج. بلاش. جماعة جيبوا حدا. مشي سلك يا زلمة، شو مشي سلك؟ ما بصير هيك. هو في بينفع هذا الحكي؟ هلا هو لما بيقول كاميرا، معلش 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 مع استاذ سعد، لما بيقول camera run انا بتدخل فيه؟ ما بتدخل فيه، هو اخبر في شغله، فلما يتدخل في الصوت ما يتدخلش. عنده وجهة نظر يا زلمة، ما يتدخل يا زلمة. يا زلمة خلص خذ البرنامج الثاني. انا يا حبايبي انا الموضوع بوجهي، انت بتعرف، ما تحرجني. خلص اسمع احمد. يا زلمة يا زلمة، مع احترامي الشديد له، بس ما بفهم بالصوت، انا عارف شو اديت. شو اللي عرفك هسه؟ هسه بيزعل يا زلمة. شو يزعل يعني؟ هسه بيسمعك هو. هلا هو له ساعة بيقول لي انا مش شايف حدا قدامي، وله ساعة بيقول لي انا شوية كبرة بيعتذر هيك. وهو ساعة له بيقول لي انا مش شايف حدا، وانت شو فهمك، وانت كذا. يعني الموضوع عندي انا الواحد زلمة مرتب معك، بستحمل، بس مش لهالدرجة. اسمع، فيش وقت، فيش وقت. احمد احمد احمد، اي كلمة بحكي لك اياها مشي. اعزائي المشاهدين اهلا ومرحبا بكم مرة اخرى. على صعيد كثير بتميل رقبتك، بتميلها كثير رقبتك يا اخي. شو مش انت كاميرتك ثابتة؟ عم ثابتة، بس انت بتتحرك بتهزها. انا بهز الكاميرا ولا بهز بتهز رقبتك؟ شو بدك في رقبتي؟ ما بصير، بيطلع مش حلو. مش طالع معك على ال medium وعلى ال long؟ طلع كيف؟ طلع يا زلمة ان شاء الله. طيب يلا. لا لا لا، ثبتها الكاميرا. لا لا هو لا خليها. لا ولا حبه. يلا يا مش هي ضحكنا بعد الاكتئاب اللي عشنا فيه خلال ربع ساعة الماضية. five، يلا five four three two. استاذ احمد يا حبيبي الله يرضى عليك يا سيدي، الله يسامحك، الله يسامحك، الله يسامحنا الجميع. بس انت قاعد بتسيء لي والله. لا اعوذ بالله، اعوذ بالله، الله يسامحك. أعزائي المشاهدين، مرة أخرى أهلا ومرحبا بكم. على صعيد المواهب والأعمال الفردية، فبفضل الله عز وجل أنا أمتاز بأنني مطالع من الدرجة الأولى. ما بصير الواحد وأيضاً يحكي عن حاله هيك، ما بصير. يعني أنا مطالع بدرجة جيدة أو ممتازة، بس مش من الدرجة الأولى. ما بصير الواحد يكون مغرور. يلا حبيبي يلا، 5 4 3 2 cue. رجعت تقول cue، يلا كويس. آخ شو هاللي جابني هالشغلة هاي كليتها؟ ما كنت أبيع لبن زمان أحسن لي من هالشغلة كلها. 5 4 3 2 cue. أعزائي المشاهدين، أهلا ومرحبا بكم. على صعيد المواهب الشخصية، فأنا بفضل هلكتهم الله عز وجل. المشاهدين، هلكتهم، هلكت المشاهدين. أهلا وسهلا بكم مرة أخرى يا أيها المشاهدين. هلكتهم، خلص خش في الموضوع، أنا باخذ الفاصل. يلا 5 4 3 2 cue. ايش ابو عامر؟ ايش رايك ابو عامر في بصير؟ ابو عامر، انت سامع شو بيحكي معي ولا مش سامع؟ اه؟ ومرات بقطع لنا. والله؟ احمد. انت سامع سعد شو بيحكي معي؟ لا، نفس الشيء. بقطع لنا. انا ليش بسالك ليش سعد. بتضحك؟ تتوقع انه انا برضى لك الاهانة؟ تتوقع؟ ايش احكي لي؟ انت بتتوقع؟ سؤالي. يلا يا شباب، يلا يا حبايبي، 5 4 3 2 تتوقع cue. خلينا نخلص بعدين، كلهم كلمتين، كلهم كلمتين، خلينا نخلص بعدين نحكي. صدقني لا، اذا في اي شيء اساءه لك انا راح اخذ لك حقي. بس هذا انت مشي لنا هالشغلة هاي الكلمتين خلينا نطلع. هذا مخرج ال cue بدي اسميه. يلا يا استاذ cue، احنا جاهزين. cue افندي لو سمحت. 5 4 3 2 cue. يلا 5 4 3 2 1. ما قلت cue، عيد بل. على اساس اني بعرفك وبتعرفني بتمزح معي. اه. لا، ما انا مسميك استاذ cue، فمش راح اخذ منك الا اذا قلت cue. هسه اذا بنزل بكسر الدنيا. كسر حالك يا زلمة. 5 4 3 2 cue. اعزائي cue cue. سامعه؟ اعزائي cue. صدقني واقع من طيارة واخرجكم. احمد خلص هالكلمتين يا زلمة، في عندي تسجيل صوت. 5 4 3 2 cue. اعزائي هذه مين اللي قح؟ مين اللي قح؟ الشاب غصبا عنه قح، شو اسوي؟ يا اخي المريض ما يجي يداوم. يا اخي الشاب قح غصبا عنه بقولوا. انت ما تتدخل، عفوا. يا زلمة. 5 4 3 2 cue. شخصيات عجيبة. يلا أعزائي، cue. هذه الكلمة cue. موجهة لإخواني المنشدين. طلع صوتي على صوته يا شباب، خليه يعيد. 5 4 3 2 استنى cue. استنى استنى يا زلمة، يا أستاذ يا اللي بتفهم، كيف طلع صوتك على صوتي؟ ما أنا مش سامعك إلا بالأربيس يا فهمان. يا حبيبي من عندي يا تسجيل. مخرج. عندي تسجيل يا حبيبي. عندك تسجيل؟ ولا شو روح الله تفكر؟ يسهل عليك، روح سجل. يلا يا حبيبي. مين ماسكك يعني؟ مو سكروا. سكروه؟ 5 4 3 2 cue. سعد خلصني منه هذا، خلص ما ضلش محاور. اعمل انت هيك فاصل end وخلص. شباب ضل ثلاث محاور، خل نخلصها ونروح. يلا هو بدوش يروح الشاب؟ طب ما انت بتقول عندك تسجيل يا يا عمي أستاذ انا عندي يا تسجيل، محترم. انت بدك تروح. 5 4 3 2 cue. يا استاذ سعد، انا استنفذت طاقتي بصراحة مع هذا طب انشد انشودة. مع هذا البني ادم. مش مشكلة، انشد انشودة، خلي الامور شوي relaxation. كيف بدي انشد؟ وانت قالوا لك عني آلة يا سعد، انشد، وقف ما توقفش. ما انت منشد شو؟ احسنت يا مجدي، الله يرضى عليك يا مجدي. والله يا مجدي، مجدي شوي هون. خذ له، خذ له شوي، خذ له شوي، خذ له. شباب احمد ما في وقت. يا اخي خليه يروح على ايش هذا يا شباب؟ شو هذا؟ ايوه ايوه ايوه. مبسوط هو المخرج. يعني ما بصير هيك يا مجدي. صراحة هذا الكرسي بتاعي. يا استاذ. يا اخي خلينا ناخذ break. راح اخذنا break راح كفاية احمد، انت راح مأخرني من 3 اسابيع. راح اتغدى وراح اتعشى، ما قلنا لوش، راح اكل كنافه كلها، ما خلاش لحدا. طلع ابوه عامر ياكل كنافه، ما لقيش صراحة حدا. كمان تاخرت ف ماشي يا اخي. مجدي بما انه يا عيدو يا الشاي يا محمد. يا شباب. يا خليل. لا حول ولا قوة. طب كيف سقط هذا؟ هذا معلق هيك يعني، الشباب تركين الله يسامحهم. شوف شو وقع بسرعة. يا حبيبي. لا لا هذا وضعه منيح. لا لا هذاك بس المعلقين. لا لا محطوط محطوط الجسم. مش مشكلة. هي قاعد بتحرك، تحرك يا اخوان. لا دير بالك. يا حبيبي. يا عيدو يا هذه. والله والله. ولكن اول ما سمعت صوتك كنت بحاول اعرف. كيف حالك؟ مبروك عليك نصك نصك الجزء الثاني. والله من اول ما سمعت بس صوتك. عاد. حبيبي. احمد وأنت الوظائفي. نص الدنيا بيمشي هايك والنص التاني مش هايك، نص الدنيا بيمشي هايك والنص التاني مش هايك، فيها المهموم الزعلان وفيها الباشا وفيها البايك، فيها المهموم الزعلان وفيها الباشا وفيها البايك، نص الدنيا شوي جد والنص التاني مش هايك، نص الدنيا شوي جد والنص التاني مش هايك. هيدا يومك يا طربان، نصك هايك ونصك هايك، هيدا يومك يا طربان، نصك هايك ونصك هايك، بدنا نخلي الدنيا هايك، مرة هايك ومرة هايك، بدنا نخلي الدنيا هايك، مرة هايك ومرة هايك. هيدا يومك يا طربان، نصك هايك ونصك هايك، هيدا يومك يا طربان، نصك هايك ونصك هايك، بدنا نخلي الدنيا هايك، مرة هايك ومرة هايك، بدنا نخلي الدنيا هايك، مرة.